نتوما الهدف ديالكم راه هو شنو هو؟ هو تشوفوا بنادم طايح الارض. ما كرهتوش تشوفونا دايرين الكروسه معوقين ونديروا تا شوف، راه لو اجتمع الانس والجن ان ياتوك لن ياتوك الا بمشيئة الله عز وجل. فهمتيني؟ عندما عرفت رزقي عند الله اطمأن قلبي. واحد السلام عليكم الاخوان، وتحياتي لكم اخوتي المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن، ودائما اخوتي تحت شعار الله الوطن الملك. تحياتي للسلطات، تحياتي للنيابه العامة. هذا الفيديو بغيت نوصل رسالة لبعض من البشر عندنا هنا في المغرب ما عارفينش راسهم مع من كيهضروا. هذه الاولى. واحد الانسان اللي قانوني، انا ما كنخالفش قانون. هذه الاولى. واحد الناس ولاو كيستفزوني، ياك كيديروا عليا لايفات يوميا، يا غدير تنازل بواحد الطريقة واستفزاز والتهديد وكذا. انا غنوصل لكم message. شوف، شي هذاك التهديد ديالكم ولا دوك اللايفات ديالكم ولا هذاك الابتزازات ديالكم، راه ما عندكم ما غتقدموا ولا غتاخروا وما غتوصلوا حتى شي حاجه، فهمتيني؟ وما غتوصلوا حتى شي حاجه. كتضيعوا في القرطاس، كتهضروا، كتبقاو، فهمتيني؟ اللي في جهدو شي حاجة يديرها. انا نتبع القانون ديالي وما غتنازلش على حقي بالقانون. اما التهديدات ديالكم وابتزازات ديالكم، لا غدير هذه، ما درتيش هذه غندير معاك هذه وهذه وغطيحوني باي لحظه. راه شوف، انا راه جبل ما كطيحش وما كطيحش بالصعوبه، سمعتيني ولا لا؟ راه ما كطيحش بالصعوبه. يعني نتوما راه غير كتبقاو تضيعوا في القرطاس، راه كتبقاو تهضروا، فهمتوني ولا لا؟ غادي نهار، كل نهار، كل نهار. واش كل نهار لايفات؟ كل نهار. واش كاين البرقادي هو اللي كاين في المغرب؟ ها واش كاين البرقادي؟ راه كاين شي مواضيع اكثر من البرقادي، كاين مواضيع اكثر من البرقادي. حاضرين انا كل نهار يحلوا لايفات، برقادي خاصو، برقادي خاصو يدير كذا، برقادي كذا، برقادي كذا. شوف، القافلة تمشي والكلاب تنبح، القافلة تمشي والكلاب تنبح. انا راني في راسي في راسي وكنطبق القانون ديالي، ما كنخرجش على السطر، ما كندير حتى شي حاجة كنقيس بها بنادم، بعيد كل البعد. حياتي الشخصية كنعيشها كما انا كنستمتع ب la vie ديالي، وبنادم مورا ظهري داك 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 داك. ها اللي باغي يركب على الموجه، ها اللي باغي يدير في راسو كيمشي المحكمة كيقدم شكايات، ها اللي باغي يدير فيها زعما راه خاصنا البرقادي نجاو نتابعوا قضاء. خويا، الا عندك شي دليل عليا ولا عندك شي حاجة عليا، القانون بيناتنا، فهمتيني؟ القانون بيناتنا، واللي دار القانون حنا معاها، حنا ما عايشينش في غابه. اللي دار القانون حنا معاه، فهمتيني؟ حتى حنا راه متبعين القوانين ديالنا، صافي، بلا ما نبقاو تهديدات وابتزازات. لا هذه راه والله ما غتوصلوا لهذاك الشيء اللي باغي توصلوا ليه. بالنسبة لهذوك اللي كيقولوا لي التهديدات ولا كيجوني مكالمات هاتفيه، ديرها فين تجيك ولا راه ما كنخافش، راه غنموت، غنموت موته وحده وغنموت انا راجل، ما غنموتش انا مدلول، فهمتوني؟ حيت بنادم اللي ما كيقادش على واحد الانسان كيلتجئ للتهديدات ولا يلتجئ للعصابات او يلتجئ للسرقه او يلتجئ، صافي. هادشي ما غياكل لكم فينا صاحبي، راه ما غياكل لكم فينا. انا غنبقى معاكم حتى يبان الخيط الابيض من الخيط الاسود، فهمتوني؟ راه غنبقى معاكم. قلت لكم نحدد لكم السرعة. هذوك صحاب الابتزازات وصحاب التهديدات وصحاب قال قلتي فعلتي تركتي كذا، راه والله ما نكذب عليكم. راه انا واحد الانسان قانوني، ملي كنتبع واحد المسطره قانونية راه كنتبعها على حقها وطريقه، وخلي بنادم يقول اللي بغى يقول، فهمتيني؟ وقولوا اللي بغيتوا تقولوا. الرسول صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام نبي الانبياء وخاتم الانبياء وكانوا كيهضروا فيه، فما بالك انا عبد ضعيف؟ ملي كطيح بقرة كيكثر الجناوه، القيل والقال، قال فعلتي تركتي كذا. نتوما الهدف ديالكم راه هو شنو هو؟ هو تشوفوا بنادم طايح الارض. ما كرهتوش تشوفونا دايرين الكروسه معوقين وكذا. تا شوف، راه لو اجتمع الانس والجن ان ياتوك لن ياتوك الا بمشيئة الله عز وجل، فهمتيني؟ عندما عرفت رزقي عند الله اطمأن قلبي. كنامن بالله عز وجل ومرضي امي وبا، مرضي الوالدين، ما مسخوش الوالدين بحال بعض المساخير، وماشي سمسار كنتشرب. هذوك بعض السماسير انا عارفهم اش كيديروا، هذوك اللي كيجيو كيقدموا شكايات هنا في جديدة وكذا، اللي كتبقاو تشربوا بحال هكا وديروا كذا كذا كذا، راه عارفين الدواسه ديالكم كاملين. ساكتين عليكم دابا، نخليكم سالينا. تحياتي.